شهريار بيتجول في الغابة، بيقابل امرأة وبتطلب منه يعمل معاها علاقة وإلا هتصحي الجني النايم ويقطع رقبته. بيقوم شهريار من النوم مفزوع، وبيدخل جعفر وزيره على صوته وهو بيصرخ وبيقول له دي 5 مرة تحلم فيها الحلم ده، عشان زوجتك السابقة عملت معاك نفس الشيء وخانتك. وبيطلب منه جعفر يتجوز مرة تانية وإلا هيروح الملك لأخوه. بيقول له شهريار إنه مش عايز يتجوز تاني عشان زوجته الجديدة هتخونه زي اللي قبلها وتحاول تقتله مع عشقها. بيحاول جعفر يهديه ويقول له دي مجرد تجربة سيئة ومش كل الستات خاينين. وبيرد شهريار إنه مش هيتوقف عن إعدام زوجاته وإنه هيتجوز، بس هيعدمهم تاني يوم الصبح ويقتلهم قبل ما يقتلوه. وبيطلب من جعفر يبحث له عن زوجة. شهرزاد قاعدة في السوق بتستمع لأكبر راوي للقصص والحكايات المثيرة في بغداد، وبتتعلم منه أسلوب المثير في سرد القصص بأسلوب يشد انتباه السامع حتى النهاية. وبيقول لها أستاذها الراوي إن الناس محتاجة القصص أكتر من الخبز نفسه، لأن القصص بتعلمنا إزاي نعيش. ابتدى موضوع إعدام شهريار لزوجاته يثير فزع نساء بغداد، وبتتطوع شهرزاد إنها هتتجوز شهريار عشان تضع حد للي بيعمله شهريار وتوقفه عن سلسال الدم المستمر اللي بيعمله. بيحاول جعفر أبوها يقنعها، لكن شهرزاد قالت إنها هتعمل كده عشان بتحبه لأنهم كانوا أصدقاء منذ الطفولة. وبيحذرها أبوها، لكن هي قررت عشان تنقذ شهريار وتنقذ الناس. بيتزوج شهريار شهرزاد، وبيجي أخوه شهزمان يهنيه وسط حراسه. وبيتذكر شهريار مشهد خيانة زوجته وخيانة شهزمان له، وطلب زوجته الخاينة من شهزمان يقتل شهريار. وفي ليلة الزواج بيفضل شهريار معذب بمشهد خيانة زوجته السابقة له. بيتقدم شهرزاد بسكوت لشهريار، لكنه بيخبرها انه ما بيحبش السمسم اللي فيه، وبتقوله شهرزاد انه فكرها باسم سمسم اللي في قصة عجيبة، قصة علي بابا والأربعين حرامي. بيسأل شهريار بتلهف مين ال40 حرامي، وبتبدأ شهرزاد تحكي قصة علي بابا الفقير وأخوه قاسم. وفي يوم بيخرج علي بابا يجمع حطب عشان يبيعه، بيسمع صوت ناس جايين وبيستخبى، وبيشوف رئيسهم بيقول افتح يا سمسم. بيتفتح باب الكهف وبيخرج تنينين بيحرسوا الكهف. بيهديهم الرئيس وبيديهم حلوى ودخلوا حاجات وبيمشوا. بيحاول علي بابا يقول زي رئيسهم. بيتفتح الكهف وبيخرج التنينين وبيرتعب علي بابا بشدة وبيهديهم، وبيدخل يلاقي كنوز ومجوهرات كتيرة، وبيكتشف انهم عصابة سرقينها من اماكن كتيرة. بياخد علي بابا اللي بيقدر عليه وبيقول افتح يا سمسم، وبيفتح باب الكهف وبيخرج. عرض علي بابا نص اللي معاه على اخوه قاسم، لكنه طمع في اكتر وراح الكهف عشان ياخد اكتر، وقال افتح يا سمسم، وفتح باب الكهف وخرجت التنانين واداهم حلوى ودخل واخد كنوز كتير، لكن نسي يقول كلمة السر عشان يفتح الباب ويخرج. وللأسف حضرت العصابة وقتلوه وعلقوه في شجرة. رئيس العصابة قرر وعصابته البحث عن علي بابا، وقالوا لابد انه عمل مراسم حداد للشخص اللي قتلوه، تخمين منهم ان اللي قتلوه قريب او تابع لعلي بابا. وتوصلوا لمنزل علي بابا وعرفوا ان قاسم كان اخوه، وقرروا قتله والتنكر في شكل تجار زيت عشان يوصلوا بيته ويقتلوه. بتقول شهرزاد لشهريار انها هتكمل الحكاية بكرة، لكنه بيرفض وبيطلب منها تكمل الحكاية وبياخدها للسياف. وبترتعب شهرزاد بشدة، ولكن شهريار بيطلب منها تكمل له الحكاية اليوم التالي. بتروح شهرزاد لمعلمها وبيخبرها ان عليها ان تكذب سماع شهريار بشيء اكثر غرابة عشان تخليه منجذب على الدوام. بتكمل شهرزاد الحكاية وإن رئيس العصابة خبأ عصابته في 40 زلعة كأنها زلع زيت، وذهبوا لقصر علي بابا ودخلوا.
بتسمع مرجانة جريت علي بابا صوت ال40 حرامي وهم بيكلموا بعض من داخل الزلع، وبتروح تقول لعلي بابا. بيفتح علي بابا العربة اللي هم مستخبيين في الزلع فيها، وبيقعوا كلهم ويتدحرجوا في الطريق، وبيقبض عليهم الشرطة وبيتم إعدامهم بصلبهم في الطريق. تحكي شهرزاد حكاية جديدة، حكاية بقبق مهرج السلطان اللي كان بيضحكوا ويسعدوا كتير. بقبق جالس مع صديق له بيعمل خياط ومعاه زوجته وبيضحكهم كعادته، وأثناء ضحكهم وضحك بقبق الشديد بيسقط على المائدة. بيعتقدوا انه اختنق من الاكل وخافوا ليتهموهم بقتله، وحملوه على سلم الطبيب وطلبوا منه الخروج ودفعوا اجرته ومشيوا. بيخرج الطبيب وبيتعثر في بقبق اللي كان سايبينه جالس على السلم، ووقعوا هما الاتنين، واعتقد هو وزوجته انه مات بسبب السقوط من على السلم. خاف الطبيب ان السلطان يتهمه بقتل بقبق، وحملوا هو وزوجته وألقوه في مدخنة منزل. بيسقط بقبق من المدخنة أمام صاحب المنزل وبيظن إنه لص وبيضربه، وبعدين بيكتشف إنه ميت. بيظن إنه قتله وبيتبين له إنه بقبق مهرج السلطان. بيخاف من السلطان وبيحمله وبيضعه على الطريق. بيستلم شخص بيه أثناء سيره في الطريق، وبيظن انه قاطع طريق وبيضربه، وبيطلب الحراس وبيجوا وبيشوفوه بيخبروه انه قتله. بيحضر للمحاكمة امام القاضي وبيسأله ليه قتله، بيقول انه كان عاوز يسرقه. ضحكوا جميعا ومصدقوش لانهم جميعا عارفين بقبق كويس جدا وانه ما بيسرقش. بيتكلم صاحب المدخنة وبيقول انه هو اللي قتله، وبيتكلم الشخص اللي ألقاه في المدخنة وبيقول إنه هو اللي قتله، وبيتكلم الخياط إنه هو اللي قتله بسبب إنه اختنق أثناء الأكل عنده، وبيتكلم الطبيب إنه هو اللي قتله ووقعه من على السلم. بيدخل السلطان بغضب شديد عشان يشوف مين اللي قتل مهرجه بقبق، وبيسألهم. بيرد كل واحد منهم في نفس الوقت إنه هو اللي قتله. بيتعجب السلطان بشدة وبيطلب منه القاضي اقتص من مين فيهم. قال له لا أحد، وخمن إن موته جعله اضحوكة أخيرة عشان يضحكهم أثناء موته كما كان بيضحكهم أثناء حياته، وبيضحك كل الحاضرين جميعا. بتبدأ شهرزاد تحكي لشهريار حكاية جديدة، حكاية علاء الدين الشاب الفقير اللي بيحب الأميرة زبيدة بنت السلطان بشدة لكنه فقير. جاله في يوم شخص اسمه مصطفى بيدعي انه صديق والده، وبيعرض عليه عمل مربح وبيديله عربون مبلغ من المال بيفرح بيه، وبيبلغ أمه اللي بتتعجب كتير. بيوصل معاه مصطفى لمكان منعزل في الغابة وبيلبسه خاتم، وبيضع ايده فوق مكان من الارض وبتنشق الارض وبيظهر زي كهف في باطن الارض، وبيقول له ان في مصباح تحت ومهمته انه يجيب المصباح ويطلع. بينزل علاء الدين على سلالم منحدرة وبيلاقي تماثيل كتيرة وبياخد المصباح بحذر. بينزل المطر اللي بيتساقط من فوق في داخل الكهف، وبينزل على تمثال من التماثيل اللي بيبدأ يدوب ويقع على التماثيل اللي أمامه، وبتقع كلها زي قطع الدومينو. بيجري علاء الدين بسرعة وسط التماثيل اللي بتقع، وبيطلع السلم اللي بيبدأ ينقفل، وبيطلب منه مصطفى المصباح، لكن علاء الدين بيطلب الأجر اللي اتفقوا عليه ياخده الأول عشان يديله المصباح، لكن مصطفى بيصر ياخد المصباح الأول. وبيغضب مصطفى وبيقفل عليه الكهف وبيمشي. بيلاحظ علاء الدين إن السلم بيهبط للأسفل، وبيدعك الخاتم وبيظهر أمامه جني اسمه عمر خيان، وبيخبره إنه عفريت الخاتم، وبيطلب منه الخروج وبيخرجه العفريت في الحال. بينظف علاء الدين المصباح بعد ما رجع البيت، بيطلع منه دخان وبيرتعب علاء الدين وبيسيبه ويخرج بره البيت. بيخرج من سقف البيت مارد ضخم وبيسأله علاء الدين انت مين؟ وبيقول له انا عفريت المصباح. بيسأله علاء الدين
ايه اللي ممكن تعمله؟ بيرد العفريت كل شيء، وبيختبروا علاء الدين ويطلب منه انه يوقف المطر. بيبدأ العفريت بأداة معاه يوقف المطر تماما، وبيطلبوا منه أموال بيسكها وبتخرج في الحال كأنها خارجة من مصنع حالا. بيصبح علاء الدين وأمه أمراء، وبيروح لبيت السلطان عشان يخطب بنته الأميرة زبيدة، وبيقدم له أموال وذهب كتير. وبتسأله الأميرة زبيدة أنا ما شفتكش قبل كده، وبيتحرج علاء الدين يجاوب. بيطلب علاء الدين من الجني قصر كبير، بيبدأ الجني في بنائه فورا في سرعة تفوق الوصف، وبيخبره ان القصر اللي بناه له اعظم اعماله منذ قصر تاج محل. بينتهي العفريت من بناء القصر فورا وبيزين مدخله، وبيتزوج علاء الدين من الأميرة زبيدة. بيسأل مصطفى القيثارة السحرية اللي عنده هل مات علاء الدين، وبتخبره انه عايش، وبيتزوج الأميرة زبيدة بنت السلطان. بيعمل مصطفى حيلة كلها مكر عشان يسترجع المصباح من علاء الدين. بيعمل نفسه بائع وبيعرض مصابيح جديدة مقابل انه يحصل على المصابيح القديمة امام قصر علاء الدين. واخيرا جت فرصة مصطفى، وراحت الخادمة وادته المصباح عشان تاخد واحد جديد. بيصحى علاء الدين تاني يوم، بيلاقي نفسه نايم هو وزوجته في الطريق والقصر مش موجود. وبتصحى الأميرة زبيدة وبتسأله فين القصر. بيجي مصطفى وبيقول للأميرة زبيدة إن القصر كان مزيف مش حقيقي، وإن علاء الدين خدعها وإنه مش أمير. بيخرج مصطفى العفريت، وأم علاء الدين بتبدأ تهينه وتتهمه بالخيانة، وبيغضب العفريت ويحولها لفرخة. بيفرق علاء الدين الخاتم وبيخرج العفريت منه، وبيشوف عفريت الخاتم عفريت المصباح وبيخاف منه بشدة، وبيلاحظوا كرههم الشديد لبعض وبيبدأوا الشتايم المتبادلة. بيبدأ عفريت الخاتم في الهروب بعد تهديد عفريت المصباح له. بيوقفوا علاء الدين وبيعرض التحدي ما بينهم، وبيحاول عفريت الخاتم انه يتراجع ويهرب، لكن مصطفى بيقول اتفقنا، وبيقول عفريت الخاتم انه مش هيقدر يواجه عفريت المصباح لانه اقوى منه بكتير. وبيعمل مصطفى بسحره حلبة مصارعة عبارة عن استاد كبير كحلبة مصارعة بين العفريتين. بيبدأوا التحدي، وبيدعي عفريت الخاتم المسلم ربنا يساعده أمام هذا العفريت الكافر الملعون اللي موشوم على وجهه لعنة سليمان عليه السلام. بيحوله مصطفى لفأر، وبيتحول عفريت المصباح لقط وبيبدأ يهجم عليه، لكن عفريت الخاتم بيبدأ يتحول لكلب شرس وبيجري القط، لكن مصطفى بيحوله لتنين ضخم وبيخاف عفريت الخاتم. بيجري عفريت الخاتم وبيستريح وبيشعر باليأس، لكن زبيدة وعلاء الدين بيشجعوه، وبيدخل وبيتحول لجمل وبيبصق على التنين، وبيحوله مصطفى لفيل ضخم. وبيجري الجمل لكن بيرجع في شكل فأر وبيخاف الفيل منه ويجري. بيحول مصطفى الفيل لقطعة كبيرة من الجبنة، وبيذهب عفريت الخاتم بلهفة عشان ياكل من الجبنة، لكن مصطفى بيحول الجبنة لمصيدة فئران وبيقع عفريت الخاتم في المصيدة. بيبدأ علاء الدين يفكر في حيلة وبيقرب من مصطفى وبياخد المصباح منه بمكر وبخفة يد، وبيفوز علاء الدين وبيخرج عفريت الخاتم من المصيدة، وبترجع أمه من سحرها، وبيحرر علاء الدين عفريت الخاتم اللي بيفرح بحريته وودعه، وبيحرر علاء الدين أيضا عفريت المصباح وعاش في سعادة مع زوجته. وبيسأل شهريار إزاي يتخلى عن كل هذه القوة، بتقوله شهرزاد إن السعادة أهم من القوة، وتوقف عن إعدام النساء وعاش في سعادة مع زوجته شهرزاد.